بسم الله الرحمن الرحيم. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. سلام على نوح في العالمين. سلام على نوح في العالمين. سلام على إبراهيم. سلام على إبراهيم. سلام على موسى وهارون. سلام على موسى وهارون. سلام على الياسين. سلام على الياسين. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سلام هي حتى مطلع الفجر.